اهلا وسهلا متابعي قناة سميرة الحرة، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبتكم لدرب السلطان وجينا بالضبط القيصريه الحميديه، المدخل رقم 1. جبتكم عند هشام اللي تيبيع الشال والفولار بالجملة والتقسيط. يعني الناس اللي بغات بياسه، باغا غير تفركس، بغيتي اختي تبرعي راسك، جي مرحبا بك. كنتي قريبه لكازا جي للمحل مباشره، والا كنتي بعيدة راه مدير لكم التوصيل داخل وخارج المغرب على بياسه اولا جوج بياسات، راه تيسير ما شاء الله. وحتى الناس اللي باغا تبيع وتشري راه الثمن ديال الجملة غادي ندخلوا عند هشام الواتساب، ها هي النمرة كنخليها لكم دايزه مع الفيديو، دخلوا قولوا لي جينا من طرف سميرة الحرة، تما فين غادي نتعرفوا الاثمنه ديال الجملة. الناس تيسير هما اللي كنوصل لكم، الناس اللي دراوش ما شاء الله وكيتعاملوا مع كل شيء. غادي نقول لكم الا بغيتوا دائما تعرفوا الجديد في الشال والفولار، حيت اليوم غندوز لكم واحد التشكيلة ما شاء الله. ديروا معكم اختي اشتراك في القناة وخلوا لنا شي تعليق زوين وديروا لنا لايك ونبداو على بركة الله. السلام عليكم اخويا هشام. وعليكم السلام ورحمة الله. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، الله يبارك. الاحوال طيبة؟ الحمد لله، كلشي غبرتي على المشاهدين اخويا هشام. اييه، احنا مع الوقت ومع ما كتلقاش ليه الوقت باش تصور. هذاك الشيء اللي كاين. يعني بعض الخطرات كيتحط الجديد وكيمشي ديما ما شاء الله سلعه جديدة في المحل. وغنبداو باول موديل باش ان شاء الله ما نتعطلوش عليهم ان شاء الله. هذا اول موديل غنشوفوه معاك اخويا هشام. بان ليا تبارك الله تشي الحرير ما شاء الله. كشخه ديال الحرير، هذه شي حاجة، هذه كشخه حرير. الاواخر في الكشخه. وشوفوا ليا تبارك الله العرض ديال الشاله البنات باش تعرفوا ان شاء الله اشنو غادي نتاخذوا. ها انتم السلعة ما شاء الله كتهضر على راسها. هذا راه تيمشي كامل البنات ب les strass. قبل ما نعرفوا الثمن اخويا هشام عطينا التلوينه نشوفوها. اييه. تقريبا شحال من لون فيها؟ فيها تقريبا شي 8 اللون ما شاء الله، يعني فيها فين يختار الانسان. ايه تبارك الله. انتم شوفوا لي الاسود ملك الالوان، واللوينات تبارك الله كلهم مطلوبين ما شاء الله. بلاتي نبعد لكم باش تشوفوا لي الشال قداش. ها انتم تقريبا 2 المترو ديال الطول البنات. راه كنعطيكم المليح في الموديلات. سير على الله اخويا هشام. الالوان الاخرين نشوفوهم واقيلا غير في السلوفان باش ما نحنوكش. نشاركوا مع المشاهدين حيت تبارك الله السلعة كثيرة ما شاء الله. انتم شوفوا لي ال beige top، السلعة غزاله البنات. كيجينا في هذه المرتديله. انتم البنات سكرينيو اي لوين ان شاء الله بغيتوه. سير على الله. الباج راه تقريبا فيه شحال من لون؟ فيه ال dégradé ديالو بزاف. وعندنا هذا اللوين الاخر حتى هو، هذا ال gris taupe ياك ولا ال bleu marine؟ هذا ال bleu marine. Bleu marine. وعندنا ال gris فاتح، وعندنا ال blanc cassé. شوفوا لي ما شاء الله الالوان. والثمن اخويا هشام؟ الثمن هادو تيبقاو 130. 130 درهم. بدينا بالرفيع. شي حاجة qualité. بدينا بالموديلات اللي ما شاء الله ما دايراش في السوق البنات. الجديد ديما كيبدا عند هشام هو الاول، وعاد كتفرق السلعة. هذه ثاني زواقه اخرى في نفس الموديل ياك؟ نفس الموديل. نشوفوها حتى هي قريبه. هذا ثمن التقسيط هشام. هذا الثمن ديال التقسيط، الثمن ديال الجملة راه ثمن واحد اخر. الثمن بوحدو. اللي بغى ان شاء الله الجملة البنات نمره هشام هي دايزه مع الفيديو، تواصلوا معاه يعطيكم كل حاجة بالثمن ديال الجملة. غير هو حيت كيدير التقسيط كنوصلوا حتى الناس اللي باغا تستافد وتاخذ غير بياسه ليها ولا على حسب شحال بغات. الناس اللي كتبيع وتشري راه تواصل معاك. شوفوا لي اختي، شوفي هذه ثاني شكل اخر بالنسبة les strass، كل واحد والذوق ديالو. وديما ما شاء الله الفيديوهات مع هشام تدوز ممتعة تبارك الله، واحد الخيرات ما شاء الله وموديلات غزاله. انا نحاول ما نفلت لكم حتى شي حاجة. شوفوا لي اللوين الثاني، السلعة ما شاء الله راه متوفرة بالعدد البنات، والثمن بحال بحال هشام. الثمن بحال بحال. هانتوما ال série تقريبا فيه 8، ونفس التلوينه ديال الموديل اللي شفنا في الاول. هذا ال bleu marine ديالها. بالنسبة لهشام راه ما شاء الله تيرضي كاع الخواطر. يعني مدير الجملة ومدير التقسيط. بزاف ديال الناس اللي كيبغيو غير بياسات الرسوم وما تيلقاوش فين. وهشام الحمد لله من نهار اللي وصلت لكم في القناة ما شاء الله كيتعاملوا مع الناس. وكدير التوصيل هشام؟ كنديروا التوصيل المغرب وخارج المغرب. ما شاء الله، هانتوما كتسمعوا يعني كلشي ما شاء الله كيستافد. سير على الله اخويا. الثمن هو 130 البنات. واحد الزواقه اخرى حتى هي. هذا ثاني الموف بارد، زواقه وحده اخرى. انتم البنات الكشخه حرير والزواقات راه عالم ما شاء الله. شوفوا لي هاد الزويوقه عاوتاني سكريني والبنات، السلعة راه داويه على راسها. شوفوا لي الشال ما شاء الله قداش. ها انتم سير على الله اخويا هشام. هاد التلوينه حنا مقبلين ان شاء الله على الاعياد، وكاع الناس اللي كيبغيو شيلان بياسه بياسه بارطاجيو لي هذا الفيديو هذا باش ان شاء الله تجيو مقصدين الكراج علال القيصريه الحميديه المدخل الاول. هشام راه كاين عند الباب ديال المدخل الاول. شوفوا لي هاد ال blanc cassé ديالك كيحمق. ها انتم العرايسات وصحابات الحج والعمرة وحتى العشاق لهاد اللوين هذا، هاد اللون راه شريف تبارك الله. صافي غير حطوا على ال comptoir اخويا هشام ياخذوا عليه screen. شوفي لي اختي، شوفي العرض ديال الشال، شوفي لي العرض ديال الشال. السلعة تبارك الله المليح راه داوي على راسو البنات. اللي عجبها شي موديل ولا شي زواقه سكريني. شوفوا لي تبارك الله راه لوحة فنية، السلعة ما شاء الله هيعجبكم الحال البنات. انا مازال غادي ندوز لكم هذا الموديل هذا اللي دخلت المحل كتسول عليه. هذا تا هو غزال. عطينا التلوينه ديال هذاك هشام، حنا باقيين في 130. اييه عاوتاني هاد الزواقه. هذا اللي ما تيبغيش مثلا الشال مشى هكا كما الاخرين ب les strass من الراس للراس، كاين هذا اللي بحال هكا بحال المنبت ما شاء الله. شوفي لي اختي، شوفي اول مرة كنصور لكم هاد الموديلات البنات. شوفي لي اختي الشال كيفاش داير ما شاء الله. الله يعطيك الصحة على الذوق ديالك. الحاجة اللي عجبتني البنات راه انا اكيد انكم نتوما غادي تعجبكم. الناس اللي كتسول على التقسيط، هذا هو اشهر محل كاين هنا في درب السلطان. تجي اختي بعينيك مغمضين تاخدي لك شال اللي ما دايرش بزاف في السوق البنات، ديما الجديد هنا ما شاء الله. شوفوا لي هذا الخزي بارد، اللوينات تبارك الله غزاله. سير على الله اخويا هشام بلا ما تمحن راسك وتحل كلشي والله حيت صعيب عليك. انت غادي تبقى طويل اليوم. المتابعين تيقول لك حلينا نشوفوا. سير على الله اخويا، حنا معاهم، حنا معاهم اللي بغاو حنا معاهم. انتم شوفوا ليا هذا ثاني الموف بارد اولا المرتديله، هذا المرتديله. انتم اختي سكرينيو السلعة ما شاء الله موجودة كما قلت لكم جملة وتقسيط. اللي بغات جملة دوز عند هشام الخاص، النمرة هي دايزه مع الفيديو، سجلوها عندكم. والشال اللي بغيتو تخدموا فيه نتوما مع كليانكم ان شاء الله راه جاية مناسبات، راه غيعطيكم الثمن بالجملة. سير على الله اخويا هشام. هاد 130 fixe ولا كاين ما يتيسر هشام؟ انا الثمن ديال ال client ديال سميرة. والله يعطيك صحيحتك اخويا. هذا راه يقدو في محلات اخرين يوصلوه ل 150 درهم ياك؟ على حساب la qualité. واحد الشكل تا هو. هادي ثاني زواقه اخرى. هذا بان ليا ال dégradé ياك؟ نص نص ما شاء الله. انا من عشاق هذا اللون البنات، شوفوا ليا روعه ما شاء الله. هذا كيمشي نص نص يعني بحال جوج شيلان في واحد، خدمي باللي بغيتي. سير على الله خويا. نشوفوا اللوين ثاني تقريبا تا هو فيه شي 8 الالوان. انتم هذا ال gris بال dégradé ديالو غزال ما شاء الله. حطوا لينا على ال comptoir باش يبان كثر. انتم شوفوا ليا ال gris مع ال dégradé ديالو البنات، ديما جهة كتمشي غادية الابيض. وعاد اللويه اللي تيكون dégradé هو اللي كيمشي في الالوان. و les strass هانتوما كتشوفوا تبارك الله راه فيهم اشكال كثيرة. والثمن هشام نفس الثمن؟ نفس الثمن. يعني حنا باقيين غير في 130 درهم. سير على الله. انت اختي سكريني سكريني الموديل اللي بغيتي. هنا راه محطوطين échantillon ات البنات. هذا موديل اخر هشام. اييه ما شاء الله. شوفي لي اختي شوفي، هادشي كله سلعه برانيه ياك هشام؟ كاملة ديال الامارات، هادو كلهم الامارات. ها انتم انا بديت لكم بالرفيعه البنات، راه الشيلان بادين من 50 درهم تقسيط. انا بديت لكم غير بالموديلات اللي ما شاء الله ما دايرينش في السوق، سلعه اللي باقا البنات يلاه تحطات، نتوما الناس الاولين اللي غادي تشوفوها. شوفوا لي الالوان ما شاء الله. انت اختي شوفي لي هذا الخضيضر هذا كيحمق، الالوان زاهيه تبارك الله. الله يعطيك صحيحتك على الذوق الرفيع. شوفي لي اختي سكريني لي هذا الموديل عاد غنعرفوا ثمنه تا هو مع هشام. انت شوفي لي سلعه مخدومة تبارك الله. راكم عرفتوا السلعة البرانيه البنات، سلعه الامارات ما شاء الله من نهار اللي بداو فيها الجماله ولا صحاب التقسيط وهي ما شاء الله لاقيه واحد الاقبال كبير في الخروج، يعني كتباع بزاف. ها واحد جوج الالوان اخرين هنا، خذوا لي فكرة على اللوينات. واحد الموديل اخر تا هو، هذا تا هو الامارات هشام، تا هو الامارات الكشخه. هادو هذه الكشخه ثاني كتمشي les strass اسبرو. ها نتوما سكرينيو اي موديل البنات. شوفوا لي تبارك الله الثوب. ها انت اختي. والثمن هشام ما قلناش الثمن اللي قبل منه، اللي قبل منه هذا هادو 130، تا هو 130 ما شاء الله. دابا حنا الموديلات كيتبدلوا والثمن راه باقي هو هو. هذا حتى هي 130. هذه الالوان اللي فيها هشام. شوفوا لي بعدا الشال قداش البنات. ها نتوما هنا راه وصلت حتى للارض، ال comptoir راه فيه مع شي متر و20 في العلو، عاد راه الشال بقى من هشام ليه. ها نتوما شوفوا لي سكرينيو لي اختي الموديلات 130 درهم. سير على الله. ها انت اختي الماس 130 البنات. الوان تبارك الله راه موجودة. وهذا ال saumon البنات. سير على الله خويا هشام، نشوفوا ان شاء الله موديل اخر. يلا اختي اللي صوبات شي جليليبه ان شاء الله للعيد رمضان، هذا هو المحل المناسب فين تجي تاخدي الشال اللي غيمشي لك اختي مع اللبسه ولا مع الجلابه ولا اللي حبت خاطرك. ها انت اختي الموديلات كثيرة البنات، غنحاول انني ما نزقل لكم حتى شي حاجة. هذا ثاني موديل اخر اللي مشى كامل ب les strass، style رومي البنات. ها نتوما واخا كله عامر ب les strass ولكن محطوطين حلوين. ها نتوما كتشوفوا. سيروا معايا مع الشال كامل تعرفوا شنو غادي نتاخذوا. التوصيله البنات داخل وخارج المغرب. سير على الله خويا هشام 130. 130 هما les couleurs ديالو. نشوفوا الالوان. ها انتم هذه المرتديله، عندنا الموف بارد، عندنا البيج مفتوح، عندنا ال gris، هذا واحد البيج واحد اخر، وعندنا ال beige taupe. شوفوا لي تبارك الله على البيجان كاينين مع شي 5. ها انتم يلا اختي اللي عشقات لها شي شال تقول لي انا راه جيت من طرف سميرة الحرة. الناس ديال كازا جيو لدرب السلطان مرحبا بكم، قولوا لي راه جينا من عند سميرة الحرة. يدير بحسابكم الناس اختي اللي بعاد حتى نتوما راه عندكم الحق الحمد لله في السلعة، سوا بغيتي تبيعي وتشري سوا بغيتو ان شاء الله تاخذوا غير روسكم. مالك هشام؟ كنديروا التوصيل. كاين التوصيل، يعني الحمد لله كلشي كيستافد من المحل عندكم. هادو تما 130. هادو كلشي 130 هنا. سير على الله نخرجوا شوية من 130. خرجوا شوية. يلا سير. السلعة تبارك الله كثيرة. كاين الفولارات البنات، وكاين الشيلان، وكاين حتى les capes. حتى les capes كاينين. كاينين les capes دابا مع هاد الموجه ديال البرد، راه تبارك الله كيدخلوا لكم كاع السلعه. هذا موديل اخر عاوتاني، بان ليا تا هو dégradé، ياك هشام؟ اييه. غنشوفوا échantillon قريب. هذا تاني توب اخر، هذا قرب ليا هشام، ما شاء الله. شوفي لي اختي، شوفي هذا حرير البنات، هذا حرير ب les strass ومرشوش. مرشوش. مرشوش بداك بالحجر يعني. بالصقلي، واعر هذا، هذا روعه ما شاء الله. ها انتم خذوا لي screen على هذا الموديل هذا المليح البنات ما شاء الله. دي اول مرة غنشد لكم هاد الموديلات، كما قلت لكم راه هشام هو السباق ديما الموديلات جديده. عطينا تلوين هذا هشام قبل ما نعرفوا ثمنه. هذا جانا في هذا ال pistache هكا. ها انتم دور لي هذاك الوجه، يلا اختي سكريني سير على الله، عطيني اللوين الاخر. ها انتم هذا ال gris بال dégradé ديالو، هذا تا هو مشى ما بين gris وذهبي مخلط. زوين هذا. هشام غيعطينا كاع نشوفوه نكون مع قريب. المتابعين. الله يعطيك صحيحتك هشام، راه عظيماتو خفاف. ها انتم شوفوا لي التلوينه اللي دخلت في هذا، غزاله ما شاء الله، فيها واحد ال mélange اللي جا مقبول. ها انتم سيروا معايا مع الشال كامل، واللي بغاتو اختي تسكريني سكريني ودوزي للواتساب. سير على الله يا هشام، نكملوا التلوينه غير هكا في السلوفان. ها انتم هذا ثاني مشى ما بين ال rose والثاني الذهبي، سير على الله. هذا الموف بارد تا هو مع الذهبي. هاد الخضيضر انيق وبان ليا تبارك الله ولا داخل بزاف في الشال. هذا تا هو مشى ما بين ال bleu jean والخضيضر البنات، اللوينات راه باينين ما شاء الله. وهذا عندنا ال gris فاتح حتى هو مشى مع ال blanc cassé. وهذا الثمن هشام؟ هذا الثمن 120. 120 درهم ما شاء الله. ها انت اختي عرفتوا هاد الشيله اللي كنصور لكم انا دائما، وكما تنقول لكم راه ما تيصمكوش الودنين. ها انتم اللي قريبه في كازا تجي ان شاء الله اختي قلبي بيدك باش تعرفي السلعة علاش كنهضروا. هذا راه حريره البنات، 120 درهم فقط. سير على الله اخويا هشام، نشوفوا موديل اخر. هذا مزوق، جميع الاذواق كاينه هنايا. الله يعطيك صحيحتك. دابا اللي جا عند هشام ما يخرجش خاوي، لقى حاجته يلقاها. انتم اختي شوفي لي الجديد ما شاء الله، دراك مشى كله ب les strass البنات حتى لتحت. شوفي لي تبارك الله الشال بعدا قداش. ها انت اختي بديت لكم بالمليح. هذا face كيمشي هكا مورد و face كيمشي لون واحد، يعني غادا تلعبي على شال على جوج المرات، اي وجه خدمي به. سير على الله هشام. جانا في هذا ال gris هذا. اييه. في ال marron. جانا هذا ال bleu. بال gris. بال gris. جانا في هذا ال noir بال gris. Gris فاتح مع ال noir. جانا في هذا البترولي بال blanc cassé. حتى هو طلع تبارك الله غزال. ضروري ما نعطيكم الثمن. هذا ال bleu jean. Bleu marine و bleu jean. اييه ها انتم اللوين تبارك الله راه باين. هذا الثمن ديالو هشام؟ هذا الثمن ديالو 120. 120 درهم. يلا اختي احنا غاديين وكنقصوا دابا، نشوفوا ان شاء الله موديل اخر. شوفوا لي هذا اللي جا هنايا في القنيته، تنعطيكم ثمن والبنات. السلعة تبارك الله موجودة، كاين الحرير، كاين الموسلين، كاين الكريب، كاين الكشخه، كلشي كاين. وهنا راه باقي بعدا غير في الشيلان، راه كاين تبارك الله حتى الفولار. انتم اختي الذهب هذا ما شاء الله. شوفي لي اختي، شوفي هذا راه كيتماوج. انتم شوفي لي وجهه هنا كي تيبان، وال face اللي هز لينا هشام شوفوا كي تيتبان. ها انت اختي سكرينيو ليا على الموديلات. حتى هاد les strass اللي تخدم به هنا غزال، سلعه ما شاء الله. سير على الله خويا هشام. والحريره البنات راه عرفتي الشال كتشديه في كمشه، الشال كامل تجمعيه غير بين يدك. هلوين اخر عاوتاني. هانتوما ها الفاصل اللي كيبان لينا لتحت، وشوفوا اللويه اللي كيعطينا من هز هشام هكا مع الضو. سير على الله اخويا هشام. هما les couleurs الاخرين. ها هما اللوينات. هذاك الشيء علاش كنقول لك انا ما تمحلش، حيت السلعة تبارك الله هي كاينه في المحل. ها انتم البنات الالوان والثمن هشام. الثمن هذوك 130. تما 130. هذا ثاني شكل اخر، وحتى الالوان ديالو داخله انيقه ما شاء الله. انتم اختي هذا راه كله كيمشي هكا مسلك ب les strass حتى لتحت البنات. شوفوا لي الكبر ما شاء الله ديال الشال. هذا البوردو سلعه الامارات، راه ما شاء الله تفناو ليكم في الموديلات. اعطيني باقي تلوينه هشام. سير على الله خويا تخدم مع ال client. جانا في هذا ال vert هكا. خضر ملكي. جانا في هذا ال gris، هذا الخزي ال miniature. عندنا هذا ال gris هذا. كاين gris مغلوق و gris مفتوح. هذا الموف هذا تا هو غزال. عندنا الموطار ديالها تا هو رائع ما شاء الله. والثمن هشام شحال حسبتي اليوم؟ 130. تا هو 130 درهم. راه كاين حتى داك ال bleu ciel البنات، راه فيه الالوان. شفتوا bleu ciel فيه هاد الموف. عندنا هاد الخضيضر هذا اللي جا تا هو هنا، هذاك الذهبي اللي قدامه، يعني كاين ما شاء الله فيه الالوان. 130 درهم البنات. عطينا موديل اخر نشوفوه هشام. شوفوا لي هذا تا هو غزال. هذا انتم هذا اللي بالشوشه، هذا فولار ولا شال؟ لا هذا فولار. هو هذا اللي جبتي لينا؟ يلا سير على الله. انا عينيا انا راه كيشقمو. بان ليا تار الانتباه ديالي نبغيو نوصلو. تبارك الله. انت اختي، انت عشاق المليح، عشاق الرفيع. شوفي لي اختي هذا الفولار كيفاش داير، سلعه غزاله تبارك الله. وها انت شوفي لي اختي الثوب، شوفي هذا كله نقدر نجمعو لكم في كمشه البنات. كاشطابان. شنو سميتو هشام؟ كاشطابان. كاشطابان. انتوما راه حتى هي مسلكه ب les strass تما. سلعه غزاله تبارك الله، الله يعطيك صحيحتك. عطينا شي لوين اخر نشوفوه هشام عاد نعرفوا ثمنه. انتوما شوفوا لي الموديلات، انتوما سلعه انيقه. هذا شكل اخر عاوتاني. هذا كيدوز هكا في الجنب ديالو. شوفي لي اختي الفخامة، شوفي. خدم مع هشام، اعطيه رد الصرف. شوفي لي اختي، شوفي تبارك الله. هذا راه كله مشى هكا البنات. ها انتم السلعة ما شاء الله. والثوبه البنات راه كما العادة ماشي السلعة اللي كتصمك الودنين. الفخامة ما شاء الله. عطيني يا هشام عاود هكا شدو مزيان نشوفوه، عاد نشوفو التلوينه. ها انت اختي هذا ال bleu marine، ال bleu marine مخدوم ب les strass في الذهبي. عطينا تلوينتو هشام عاد نعرفو ثمنه. عندنا الموف غنشوفوه حتى هو قريب. ثاني هذا شكل اخر البنات. شوفوا لي الجنب ديال هذا والجنب ديال هذا. ها انتم سكريني اختي سكريني. شوفوا لي ثاني هذا ال mélange في الالوان غزال. الاختلاف كيكون في هذه الحاشية وفي الزواقه البنات. والثمن هشام؟ الثمن هذا 150. 150 درهم. سلعه برانيه البنات 150 درهم. لوين اخر حتى هو. ها انت اختي جوده ممتازة ما شاء الله. شتي الحاجة مني كتجي من بلاصة البنات راه كتدخلوا لكليانكم الرفيع. هذا اللي بغات تخدم فيه واللي بغات ان شاء الله اختي تجي غير تفركس مع راسها المحل محالك. واخا تبغي غير بياسه، ياك هشام؟ بالنسبة للناس التوصيل، بياسه وحده تصيفط لهم؟ جوج، ثلاثه، اللي بغاو. لا، علاش ما وقفت هي؟ علاش ما وقفت؟ ما شاء الله على لون. انتم اختي، هذا داك الياجوري مع الخضيضر طلع غزال. نشوفوا ثاني لوين اخر، واخا كنخدموا هشام مني كنجبدوا السلعة كاملة. راه تيقولوا المتابعين. وشنو واش قال لي خاطرهم هي الاولى. حنا كنبغيو نجبدوا غير chantier واحد وما تبقى راه يعني بين الالوان. ها انتم شوفوا ليا هذا تا هو mélange زوين ما بين ال bleu marine وال marron. ثاني les strass راه ديكور اخر. شوفوا انتم الفرق ما بين الثلاثة اللي محطوطين هنا. نشوفوا هذا هو الاخير تقريبا. ها انت يا اختي المرتديله وال marron. هذه ثاني خدمة اخرى بالنسبة les strass، قلنا 150 درهم. عندك شي حاجة اخرى ثاني تما؟ اييه. هذا شكيل اخر، هذا التليجه. التليجه. ما شاء الله. شوفي لي اختي هذا التليجه البنات، حتى هو راه كيمشي ب les strass كامل من الجنب. هذا كيجي هكا مربع simple وفيه les strass البنات هنا. ها انتم كتشوفوا، شوفوا لي هذا اللون هذا خطير البنات، واعر. هذا l'orange مع الخزي، غزال غزال تبارك الله في الموديل ديال التليجه. الثمن هشام هذا 150، حتى هما 150. ها انت اختي سكريني اي موديل اللي كندوي لك عليه انا هو الثوب، راه تبارك الله وما شاء الله. ها انت شوفي اختي راه الحرير حرير ما شاء الله. نشوفوا هذا اللي فيها ديك الشوشه كاش كتبقى فيه ولا كتحيد؟ لا تتبقى هذيك، كتبقى الديكور ديالها بحال هكا. 150 هشام. اي 150. هادو اللي فيهم الشوشه حتى هما كيبقاو لكم 150 درهم. ها انت اختي هما اللوينات هادو كيمشيو بالشوشه. بالنسبة لهذوك اللي داخله فيهم المبره هشام، هذا بحالهم ياك؟ شنو هو؟ هذا. بحالهم هذا تا هو. شحال؟ 150. 150. صافي خلي غير هكا على المانكانه. الراية ديال المغرب. ها انت اختي شوفي لي الاناقة ما شاء الله. شوفي لي اختي سلعه تبارك الله غزاله، 150 درهم البنات. نشوفوا هذاك اللي داخل فيه المبره. واش هذا هكا داير؟ هذا فولار تبارك الله، يعني هو هكا بلا ما يحتاجوا يتنيوه، بلا ما يحتاجوا يتنيوه، مصوب من هنا. المعكازات هذا ياك. شوفوا البنات والله العظيم كنصحابو انا متني، هو راه تبارك الله خادمينو هكا مثلث، غاجي وديري على راسك. شوفي لي اختي هذا راه المبره وداخل مع هذا ثاني هنا في الجنب. شوفي لي تبارك الله، شوفي وفي تا هو الالوان كاملين يا هشام. الالوان عندنا هاد ال noir بالذهبي، عندنا ال noir بهاد البوردو هذا. شوفوا لي ثاني داك ال noir اللي لتحت، هذا ال noir في ال noir. ها انت يا اختي هذا راه كيجي مثلث البنات. شفتوا راه قلت لكم داخل اليوم الجديد في الموديلات، هذا ال noir بال noir. ها انتوما والثمن هشام؟ الثمن 150. حتى هو 150. الموديلات كتختلف والثمن كيبقى هو هو. ها خليهم عليك حتى باش ترجع بالواحد بالواحد. ها انتم البنات راه هما شوفوا فين كيبانوا لكم موديلات. ها انتم شوفوا هذا اللي عندي هشام عاوتاني انيق ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا لي، شوفوا الله يعطيك صحيحتك. كاش طبعا ها هي حتى هي راه مخدومة ب les strass هي في الشال اولا هذا في الفولار المثلث. ها انتم البنات ها هما الموديلات، خذوا screen على اللوينات البنات. كاين عندك فاش كتكون مصور هاد السلعة وحاطه هكا بياسه بياسه تيك توك، تنديروا فيديوهات في تيك توك. في تيك توك صافي، الناس اللي تواصلت معاك عطيها الرابط. باش يبقاو ديما تما يدخلوا يشوفوا الجديد. page ديال الواتساب حتى هو. صافي، ها انتم كتسمعوا، راه عنده page واتساب وكاين حتى تيك توك. تدخلوا عند هشام تابوناو عنده باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. تما فين كيبقى يلوح لكم الجديد البنات. ها انت اختي، هذا ثاني شكل اخر، هذا العرايسات، قفيطنات، كيشطات، شي جليليبه فخمه. الثمن هشام؟ هذا الثمن ديالهم 130. 130. راه قلت لكم البنات بادين الشيلان من 50 درهم. تبارك الله. ها انتم اختي عشاق الاسود، ومشى هكا بهاد les strass غزالين البنات. ها انتم السلعة داويه على راسها. 130 هشام. اييه. هذا لوين اخر. انت اختي اللي عجبها شي موديل تاخذ عليه screen البنات، دوز الواتساب. شوفي لي اختي هذا تاني كيمشي الذهبي هكا كله الوسط، وفي الجناب راه كيبقى داك اللوين هكا blanc cassé فاتح. يعني الناس اذواق، كل واحد وشنو تيعجبو في الموديلات. اهم حاجة انكم هنا غتلقاو خاطركم البنات. شوفوا لي تقريبا هذا الموديل اللي كيورينا هشام دابا، ها هو هنايا في الجنب ديالو. شتو اللوينات هما هادوك، يعني تبارك الله راه كاينه التلوينه البنات. ها انتم شوفوا لي ثاني هذا les strass كيمشيو هكا شكل وريضه. يلا البنات سكرينيو، بغيتيه جملة بغيتيه تقسيط، المحل محلكم البنات. راكم عرفتوني كنجيب لكم على الناس الميسرين. 130 درهم. ها انتم شوفوا لي اختي، شوف السلعة تبارك الله مشات حتى لل plafond البنات. هذا موديل جديد هشام. اييه. غنشوفوا تا هو منو échantillon. ها انت اختي هذا كيجي هكا بحال المكرش، ولكن راه ما شاء الله. ها انتم انا نقيس لكم، شوفوا لي بعدا هذا راه كيجي شبيكه من هنا من الجنب. شوفي لي اختي الموديل، ومن هنا راه ها انتم كتشوفي اختي السلعة ما شاء الله متنوعة ومتشكله، واهم حاجة انكم كتاخذوا غير الرفيعة البنات. هاد السلعة راه من الامارات لعند هشام. اييه. باقا ما طلعتش الدنيا. هانتوما شوفي لي اختي هاد اللون ثاني خطير، لون رائع. هانتي اختي هذا مشى واحد ال gris، ال gris ذهبي مع الذهبي، والشبيكه اللي دخلت في الذهبي راه كملات والله العظيم. غزاله السلعة تبارك الله. الثمن هشام؟ هذا الثمن ديالو 120 درهم. 120 درهم فقط البنات. الامارات 120 درهم. وشوفي لي اختي انا هاد الموديلات راه هبلوني. شوفي اختي، شوفي هذا المرتديله. الله يعطيك الصحة على الذوق الرفيع. هذا الكري فاتح. شوفي معايا اختي، شوفي ها انتم السلعة غزاله تبارك الله. شوفي لي اختي، حاولوا تسكرينيو البنات، اللي بغات تدخل شي حاجة ما دايراش البنات غادي تقدى الغرض مع هشام ان شاء الله. سوا بغيتي جملة سوا بغيتي اختي لك غير بياسه. دابا كنذكروا ثمن التقسيط، اللي بغاة جملة ان شاء الله يدوز عند هشام الواتساب. سير على الله خويا هشام، قلنا 120 درهم. نخلي الالوان غير تما حيت عمرنا ال comptoir بدا كيعلى. ها انتم شوفوا لي هذا الذهبي عاوتاني مع ال beige taupe. شوفوا لي ثاني هذا ال mélange هذا اللي جا شي لون ما بينش غير تواصل مع هشام ان شاء الله راه يعطيكم الصورة واضحة. ولا دخلوا عنده التيك توك تما فين كيبقى يلوح الجديد. شوفوا لي ثاني الذهبي مع ال gris البنات. وعندنا البيج. بالذهبي. سلعه تبارك الله غزاله، 120 درهم. الجديد اختي ديال الامارات، اول مرة كنصور لكم هاد السلعة. الناس اللي كتبغي هاد المزوقين هادو وحتى لون واحد. شوفي لي تبارك الله الموديلات هادو شحال دايرين هشام؟ هادو 80 درهم. هذا 80 درهم. هذا هو اللي خرجوه المغرب، ال copie ديال الامارات ياك؟ اييه. هذا هو اللي داروه المغرب، ال copie ديال الامارات ب 80 درهم. شوفي لي الالوان ما شاء الله، وراه كيجي غزال غزال، انا عندي منه. شوفي اختي، شوفي سلعه راقية، الله يعطيك صحيحتك. شوفي لي هاد ال beige، ال marron، الغزان ديال ال marron foncé، ال blanc cassé، ال noir، ال bleu ciel، ال bordeaux، تقريبا جميع الالوان مع جميع الزواقات كاينه هنايا. شوفوا لي هادو كلهم البنات قلنا 80 هشام، 80 درهم. هادو كلهم تصف 80 درهم. ها انتم انا غادا غير يجي هشام وغادي نعرف هادو ثمنهم شحال. اللي كتبغي كلون واحد. هادو هشام فولارات ولا شيلان؟ لا ما هادو اللي لون واحد. هادو فولارات. هذا هادو فولار. الشيلان ديالهم، هما هنا الشيلان ديالهم. هذا الشال. اييه. شحال ثمنه داير؟ هادو 70 درهم. 70 درهم. الناس اللي كتبغي تاخذ لون واحد، وفيهم حتى هما ال dégradé، كاين لون واحد كاين ال dégradé على حسب. 70 درهم البنات. هذا شال لون واحد. وبالنسبة للفولار ديالو هو هذا، الثمن بحال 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 الثمن، حتى هو 70 درهم. ها انتم ملي تيكون التخصص ديال الشال كتلقاو جميع الالوان.